بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وصاحب التاج والمعراج والبراق والعلم وإهدافع البلآء والوباء والقحط والمرض والألم، واسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، وسيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، وشمس الضحى بدر الدجى وصدر العلا ونور الهدى والكهف الورى ومصباح الظلم والجميل الشيم والشفيع الأمم وصاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه، والمطلوب مقصوده والمقصود موجود. سيد المرسلين خاتم النبيين والشفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين، راحة العاشقين مراد المشتاقين، والشمس العارفين والسراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين، نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله، ونور من نور الله. ويا أيها المشتاقون بنور جماله، وصلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما.